اي والله يا معلم، اي والله شاحنته لابو عامر كلنا رح نروح دبلك. شو بقى حرمة ابو عامر لك حامد؟ حرمة حرمة يا معلم، يندق لها نوبة وميلوية وعراضة وزفة وكل شيء، كل شيء. حلوة يعني؟ لك حاج تصفر بإذني. بنام وفيق بحلم فيها، بنام وفيق بحلم فيها، لك عم اقول لك من كتر ما انا حلوة بندق لها نوبة بعدين. يفضح عينك. مشان هيك بدك تجيبها لهون؟ هيك كنت راح اجيبها. ايه راح اجيب لك اياها وحياة عيونك. هلا صعبة، صعبة كثير معلم. درويش درويش وعرقك اخضر، ما في شي صعب على ابو الرجا. معلم بس يعني. لا بس ولا خس، حرمة ابو عامر بدها تيجي تنخلق هون عند مني، فهمت ولا حامد؟ فهمت معلم، فهمت. بس تعرف شو معلم، لقلك لك سر، في نسوان احلى كثير بالحارة، احلى بكثير بكثير. احلى؟ مين؟ اخواته العدلي، اخواته عنده اخوات بندق لهم 7 نوبات معلم. وما لهم متجوزين؟ كل وحده بتدق لها بترقص. حلو حلو كتير. احلى معلم. انتو شو بدكم مني؟ عم تهرب يا أرنب، عم تهرب يا أرنب، عم تهرب يا أرنب. اتركوني روح، اتركوني روح. شو بدي منك؟ سألتني شو بدي منك، صحيح شو بدي منه يا حامد؟ شو بدي منه يا أسعد؟ تذكرت تذكرت. اشحطوه لجوا، يلا. فكيتهم دكتور، فكيتهم، سرعي. اتركوني سرعي. الطريق من هون، تعال روح، سرعي. بسرعة بسرعة، طيلتهم بسرعة. فوت لجوا، فوت فوت. نايمين يا كلاب، نايمين. نايمين بقى، نايمين، يهزوا بدنكم يا طار، يهزوا بدنكم. تقبرني يا شبوبي، لك شو هاد؟ ايدك هيك عم تتمرجل علي وانا مربط يا ابن الحرام. فكني فكني من زلمه لزلمه. من هالعين قبل هالعين. حامد يا حامد. 100 طلب مثل هالطلب. معلم حامي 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 حامي. لك شو بدك تساوي؟ ولا شيء، قوم بواجبك بس. بدك تساوي لك حامد؟ خاف من الله يا ابو الرجا. لك انت شو عم تعمل؟ لك شو عم تعمل يا عديم الضمير يا واطي؟ لك اتركه، حرام عليك. فتح عينك، فتح عينك. لك مو هي، مو هي الثانية. لك شو عم تساوي؟ فتح فتح فتح، ولا اقول لك حرام خطي بلا. لك ابو الرجا منخارة يفضح عينك على الانف مغارة. تم تم تم. افتح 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 يا حباب. لك شو عم تعمل؟ لك اتركني، لك حرام عليك. عم حاسس فيك. لك يا ظالم، لك لله خلصنا. حرام يا اهلي ويا ناسي، يا احبابي ويا خلاني، الحاضر يعلم الغايب. ابو الرجا ما بينغدر فيه، واللي بخون هذا مصيره. هاتون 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 هاتون. ان شاء الله ما توجعها. يلا يلا. معلش لازم تتحمل الوجع شوي، بدي اعقم لك الحرق مشان ما يتقرح. بعين الله حكيم، بعين الله. كيفه الغالي موجوع؟ ايه طبعا بده يتوجع، وموجوع كثير كمان. لو كان ابي بصحته ما حسنت تتمرجل علي يا ابو الرجا. انت والبابا وكل الناس لازم يعرفوا انه الحلقة مع ابو الرجا وسخة وسخة وسخة، وما بتنضف الا بالحرق. في الله، في الله. زي ما هذا الشيء اللي عم بيصير ظلم، ظلم كبير، والله ما بيرضى فيه منوب. يا بلا علاك مصدي، كمل شغلك، كمل شغلك. عم اشتغل، عم اشتغل. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. معلش صخر، تحمل شوي، تحمل. قول يا رب. يلا بسم الله. شباب ابو سعود، وين صفنان؟ شو عم يخطر على بالك؟ حامد والله ما عم تركب معي، يعني نحن ما رح نعيش مثل العالم والناس هون عند ابو الرجا. هلا يعني انت اذا ما ركبت معك كيف بدها تركب معي لحتى افهم انت شو عم تحكي هلا؟ خطف الزلم وتعذيبهم عند ابو الرجا مثل شربة مي لك حامد. عن جد عم تحكي؟ بسم الله، يهزوا بدنك ولا اجداب؟ ايه وشو يعني؟ كداس يلي خدمه لأبو الرجا وكان ايده اليمين. انت شفت بعينك لك حامد كيف لما نتصاوى ابو الرجا ما اهتم له بنوب وقال يموت احسن ما يضل عايش. لا سعاد، لوين بدك توصل؟ والله انا ماني عرفان لوين بدي اصل، وندمان كثير لك حامد وطايش بزر مخي، بس اللي ركب معي وكثير منيح انه ابو الرجا غدار ورح يقتلنا كلياتنا. فشر فشر يقتلنا لك يا سعاد. شو طالع بايدنا نعمل؟ طالع بايدنا، رح يطلع بايدنا كثير. بكره بتشوف اذا فكر ابو الرجا يأذيني او يأذيك. كمل صفنتك بركي بتركب معك. والله مالي نفسي افرح وكداس بصواب، والله مالي نفسي افرح وكداس بصواب، والله. والله مالي نفسي كداس بصواب افرح، بس شو بدي اعمل؟ جبران خاطر. اخيرا الضحك يا نعم. ليه يا عم؟ هاي يا سعود. كرجي. عتمي عتمي تعال لك. خير شو في؟ الحريم اللي جوا، حرام عليك. لك مطيع، ليش مانك عم تفهم علي؟ ليش؟ أنا لحالي ما بكفي، بدي حدا يساعدني. وبيني وبينك أنا ما بوثق بحدا هون، وإذا هربتك هالرقبة رح تطير، رح تطير. طيب فكنا فكنا، خلينا نهرب مع بعض. أنت شو ناطر؟ ناطر لحتى يقتلوك؟ ماشي، منشوف منشوف لك مطيع. كأنه في بتمك حكي حكيم. ايه بدي اسألك، مين يلي قوصك؟ ليش عم تسأل؟ لأن يلي قوصك كان رايد يقتلك على الخالص. بعرف، لهيك عم اسألك مين يلي قوصك؟ وأنا ما رح جاوبك على هذا السؤال. أنا غايتي ساعدك وساعد يلي انحرق. عيون، ساعدني إلي أنا بس وخليني أرجع مثل الأول. بإذن الله رح ترجع أحسن من الأول. ليش هيك متأكد؟ إيه لأن الدواء يلي جابوا لي إياه كتير منيح وفعال، وما بتلاقي منه إلا عند الفرنساوي. الله يعطيك العافية. أخي كداس، أنا عم ساعدك ورح ضل ساعدك لحتى تطيب على الآخر. بتمنى تساعدني مشان أرجع على بيتي بخير وسلامة. صعبة كتير هي، صعبة عيون. يعني أنت ما بتحب تعمل خير؟ لا، أنا يلي بحب أعمل خير. لكن ليش مو ناوي تساعدني؟ لأنه الشيء يلي عم تطلبه قصة صعبة، صعبة كتير، ونحن رجلينا بالفلقة سوا. لا تتأمل منه خير بنوبها. شو يعني؟ يعني لا بقى تفتح معه سيرة الهريبة بنوب. شنو بكرة بس يطيب من جرحه رح يغدرك، ومو بعيد منوب انه يقتلك. ها دكتور، انت لازم تقتله لكداس. اقتله؟ ما بقدر، انا مهنتي ساعده وابقى معه لحتى يطيب. بس هيك واحد لازم يموت. بس اخلاقي المهنية ما بتسمح لي. لك لعن اختنا هيك اخلاق مهنية. ايه شو بك؟ مطيع لا تغلط. مشان الله، الله يوفقك، فهم علي. هلا انت ما بدك تطلع من هون، ما بدك تهرب. اذا بدك تهرب لازم تقتل ابو الرجا واسعد وحامد وهارون مع كداس. صعب، صعب كتير. ايه صعب، صعب مثل ما بدك، بس حزير شو بقى، جهز حالك للموت. ايه جهز لحالك للموت، انا وانت وصخر. بس انا ما بدي موت يا مطيع. ما بدك تموت، اعمل اللي عم لك عليه. انت لازم تقتل كداس باي طريقه، وابو الرجا كمان لازم يموت. اسمع لقلك، قل له لابو الرجا انه هو مريض وعطية دواء سم يقتله. بصفى عندي حامد، حامد اتركه علي، هذا مقدور عليه. شو قلت؟ مالك موافق ما هيك؟ بسيطة مثل ما بدك، بس وينك؟ فكر منيح قبل ما يرجعوا. ها؟ وهن وين راحوا؟ والله ما بعرف وين راحوا، يكونوا مثل العادة رايحين يقتلوا لهم شي حدا بأمر من الفرنساوي. ماشي ماشي. خير ان شاء الله، مين جاينا بهالوقت؟ والله ما بعرف، رح شوف. لك يلا يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يلا يلا جاي جاي. مين انتو؟ بعد عنا يا لطيف، بعد عنا. سد حالك ولا بهزوا بدنك. بعد عنا يا لطيف. هارون فتح عيونك ولا يهمك. سيدي انا بورجيك يا لطيف. مين انتو؟ مين انتو؟ بعد عنا يا قليل الشرف، بعد عنا، بعد عنا، بعد عنا يا واطي. بنتي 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 ولك بعد عني بنتي. أنا بوريكم يا حقيرين، أنا بوريكم. بعد عايز. نعم على هالقصة. أحسن شيء أعمل حالي إني ما شفت شيء، مو ناقصني. بدك شيء؟ أنا راجع. اوعك تتحرك من هون، عاوزك بأمر ضروري. حاني أمرك. قولوا لك قومي فزي انت وهي وهي. رحبوا بضيفتنا، قولوا لها اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا. اهلا وسهلا. مالي سمعان. اهلا وسهلا. اهلا ولك. اهلا وسهلا. يلا روحوا اعملوا لها اكل، بتكون جوعانة خطي. لا لا لا، انا ما بدي اكل، ما بدي اكل. لا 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 لا، بس انا بدي اكل، بدي اكل. يلا تعاي. انا بدي اروح على البيت، بدي اروح على البيت. انا بدي ضل هون. مشان الله خاف الله فيني. مشان الله، مشان الله خاف الله. خاف الله، مشان الله خاف لك انا خاف الله، لهيك بموت على عبد الله. تعي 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 تعي. شربة شاي. هذا شاي. ما بتسلم لي على الكومندان شيتك وبتقول له شبيك لبيك معلم. ابو الرجا ما حيفلت البنات. ولماذا يا ابو الرجا؟ بدك بالقلم نشرح، لانه ما حدا حيسترجي يهاجمني مشان البنات، والكل بيعرف انه ابو الرجا ورجاله قادرين يفوتوا على اي حارة ويقلبوا عليها واطيها. كما تريد يا ابو الرجا. المعلم، المعلم أبو الرجاء. كما تريد معلم أبو الرجاء. يا هذا الحكي اللي بينحكى. وصلوا للضابط، وصلوا. شرفوا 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 شرفوا. هيا هيا. حامد، حامد، سيدي كومندان يريد منك أن تقتل أبو الرجاء وبأقصى سرعة. أبو الرجاء؟ أجل أبو الرجاء، وبعد أن تقتله يا حامد ستكون أنت المعلم من بعده. لا صح. هيا. هزوا بدنك أبو الرجاء. صبحي، قوم شوف الطريق بسرعة. مظهر بيك حابب يشوفك بهاليومين كثير ضروري. لك يعني شلون بدي اشوف مظهر بيك وانا ما عم بقدر اتحرك من هون؟ لك اسعد شلون؟ عندي هاي الحركة انا بأمن لك اياها بعد يومين من دون ما حدا يحس عليك. ماشي. لا تاكلها. ماشي. لك ليش مانك على بعضك اسعد؟ شو في؟ صاير معك شيء؟ أنا خايف منك. خايف مني؟ ليش أنت شو ناوي تساوي؟ بدي أهرب من هون، بدي أهرب من عند أبو الرجاء. لك وأنا معك. لك أسعد، لك خدني معك، لك ببوس إيدك خدني معك. وطي صوتك مشان الله، خدني معك. لك وطي صوتك، شو بك؟ احكي احكي. رح آخذك معي، بس أنت مو عاجبك الوضع كله هون صح ولا لا؟ لا والله، لا والله مو عاجبني، مو عاجبني بنوب بنوب. لك أسعد. ماشي، جهز حالك للهريبة، بس مو لحالنا. مين بده يهرب معنا؟ مين؟ هي الرواية بحكي لك إياها بعد يومين. ماشي. شو حامد؟ اجانا امر من الكومندان. رح تقتله؟ رح اقتله، بس بدي اياك تشد حيلك وتتحرك مثل العالم والناس مشان تساعدني. ليك حامد، انا صرت احسن من اول بكتير، وصار فيني اعمل سلاح واضرب رصاص ليوم رصاص، بس خرده لهالواطي. كل شي بوقته حلو، قتلته بلا وقتها، بس تجي رح اقطع لك راسه. شي. حامد. صار معكم؟ لك يلا لك بسرعة، اسعد بسرعة بسرعة. خلينا ناخذ صخر والدكتور بسرعة، الله يوفقك. ما بنقدر دكتور، ما بنقدر بسرعة. يا لطيف. يلا شباب، يلا شباب، يلا حامد، يلا عجل حامد عجل، بس ما يكونوا أهل حارة القصب واستحكموني. جيبون جيبون. عملتها يا عتمة الكلب. هرب. تعالوا شوفوا هون. ليش وين صرنا؟ ما بعرف، بس خلينا نضل هون لبين ما يرجع ورجع لابو على المغارة. أنا برأيي خلينا نكمل طريقنا. ما بنقدر نكمل طريقنا. لك ليش؟ لأنه رجال أبو الرجا بيكونوا عم بيدوروا بكل المنطقة، ممكن إنه ننكشف بأي لحظة. طيب ماشي، خلينا نضل هون لوش الصبح وبعدين بنمشي. ماشي. وينه؟ ما بعرف وينه الكلب، وينه؟ ليش عم تضرب؟ خلاص لك عم لك ما بعرف. خلاص وينه وينه وينه؟ ما شفنا ما شفنا ما شفنا. ماشي الحال ماشي الحال، بس امسكك والله والله واللي اسمه الله لخلي كل شبر فيك يقول اي. الله يحميه. اي اي. بس لو مالك لازمني لكن شقك نصين، بس كل شي بوقته حلو. يا حلو يا حلو يا حلو يا حلو. وينه؟ أنا شايف إنه ما رح نقدر نتحرك من هون لبين ما يرجع يغطينا الليل مرة تانية. هي بنضل ما لها مشكلة، أهم شيء عندي إنه نحن نوصل على الحارة سالمين. نوصل على الحارة سالمين؟ قصدك تصل؟ ليش ناوي تاخذني على حارتك للمضيع؟ طبعا بدي آخذك معي، شو مفكر لك؟ أخي نسف لي هالقصة من راسك ولا تركبها بنوب، أنا رح أوصلك على تم الحارة وبعدين رح أروح بحال سبيلي. لا يا سيدي ما رح أنسفها، ورح تروح معي على الحارة، يعني رح تروح معي. لك شو بك يا زلمة؟ أنت صرت واحد منا. أسعد، أنا قررت عنك، الشغلة ما بدها تفكير. إن شاء الله خير. أكيد خير. معلم ما لقيناهم. شو هي ما لقيناهم؟ يعني فص ملح وداب؟ اكيد راحوا على الحاره معلم. بتنط باربعتك على الحاره، ما بترجع لحتى تجيب لي خبر منهم، درمل لشوف. أمرك معلم. حامد روح ريح، روح روح. حاضر معلم. الله عينك. غدار. الله حيو. يلي بقلبه انعدم الحب والإحساس، يلي بقلبه انعدم الحب والإحساس، بيفرح انزاد الألم. شو أسعد؟ رجعت؟ جعت كتير بس متعود، من لما كنت صغير جعت وبردت كتير، وإذا بدك متعود كمان على قلة النوم لأنه ما كنت نام مثل العالم والناس. هلا أنت مالك متعلم القراية والكتيبة ما هي؟ لا ما تعلمت. أسعد بصراحة بصراحة في سؤال عم يخطر على بالي وحابب إني أسألك إياه. سؤال مطيع، سؤال. أنت ليش هربتني؟ هيك بده مظهر بيك. شو؟ مظهر بيك؟ ايه مظهر بيك مثل ما سمعت. ليش مظهر بيك شو له مصلحة اني اهرب؟ لأنه ابن حلال وكان خايف عليك وخايف على كل الناس الطيبين اللي مثلك، وهو اللي فياني ورجعني على هذا الطريق. وانت ليش ما قلت لي لك اسعد؟ ليش ما قلت لي هالحكي؟ لك يا مطيع ما كنت قدران خبرك بهالشي، لك ما كنت قدران فكر فيه بيني وبين حالي. بعدين يكون بعلمك مظهر بيك رجع يشتغل لمصلحة البلد دون علم الفرنساوي. الله يعطيكم العافية. هلا اترك لي من العافية تبعك. شفتهم بالحارة ولا ما شفتهم لأسعد ومطيع؟ تركت الحارة ولسه ما رجعوا. معناتها ما وصلوا على الحارة. يصير خير، يصير خير. كلاب! كلكم رح تموتوا، كلكم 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 رح تموتوا بدالهم. مطيع، مطيع، لك مطيع، قوم صحصح بسرعة، صار فينا نمشي من هون على الحارة، يلا. يلا يلا. وينك؟ قديش بدنا تقريبا لحتى نوصل على الحارة؟ يعني إن شاء الله من هون لأول. يلا وراي. يا خوفي يا معلم هالبنت تكون كشفتنا وتنزع علينا كل شيء عم نعمله. ها؟ من وين بدها تنزع علينا كل شيء عم نعمله لك هارون؟ فشرت بببو عينها، الله وكيلك بجيبها هي واخوها وكل عيلتها، بحرقهم حرق قدام عيوني بدون ما يرفل لي رمش. قوي معلمي القوي. بفهم منك انه لا، هالمرة لا في حرق ولا في سلق ولا في موت، في شيء تاني ألعن وأدق رقبة. شو هو معلم؟ نخطفها من بيت أهلها، منجيبها رهينة لهون لعند مني، ونصير نسحب من عند أهلها الذهب، وبعدين قفلتها بيناتكم، هبشوها تهبيش على قلبي أحلى من العسل. أنت كلك عسل، أصلاً أنت نحلة كبيرة كبيرة كثير. إيه يا عسل، بس أنا ما فهمت، ضل هون ولا روح على الحارة؟ أنت بتضل بأرضك معقود، شنو عاوزك؟ معقود؟ أمرك معلم. امرك. قومي وليك، قومي منك إلى إلى، قوموا رصوا، قوموا يلا. عدلية يا عدلية، قومي قومي يا عدلية، قومي يلا رقصوا. ها يلا رقصوا. رقصوا وليك. هري هزي، هري هري هري، هزي هزي هزي. يلي بقلبه انعدم الحب والإحساس، يلي بقلبه انعدم الحب والإحساس، بيفرح انساد الألم بقلوب كل الناس. حامد، حامد، قوم فز. حامد يا حامد، يفضح عينك. مو هي تانية. المال ظهر يا حامد بينضرب ببطنه، وأنا كنت مفكرك جنبي كتف بكتف. يعطيك هالفرد، بس اليوم بيعطيك فشكة وحدة. فشكة هالمرة يا معلم، فشكة مو نصيحة. انوجعت؟ انوجعت يا حامد؟ يا معلم. هارون؟ مور معلم. حامد منا وفينا، زلمتنا، اكلين سوا وشربانين سوا، حرام خطينا وجوع. قوم جيب له الحكيم، قوم قوم قوم، خليه يشيل له الفشكة من كتفه، خليه يتسبب للحكيم. كل عمرك قلبك طيب، كل عمرك حنون. يلا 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 يا هارون، عجل عجل يا هارون. يا كذاب. هالمرة فركت كتف. الله يلعنك يا شيطان. يا حكيم انا والله ما بدي. أمانة بس يخلص الحكيم فيقوني. يا عمي يا حكيم، يا حكيم. شو سويت؟ شو سويت؟ والله بحبك من قلبي. صفي دمي. وقفوا يا رجال، يلا تحركوا، يلا يا رجال، قولوا يا رب. عليهم يا رجال، بلا صوت. بسرعة بسرعة. الهوا يا ناعم. أهلين بضيوف أبو الرجا. إكرام الضيف قتلو. الله يحميكم يا رب. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. الله ينصركم. هذول رجال الحارة اجوا يفكونا. يا رب يا رب، الله ينصرهم يا رب. كتفي عم يجي علي كتفي، يهزوا بدنهم، ما لا يهجموا غير اليوم وانا معطوب. دياب يا باطل يا باطل، ما حميتني انت وعايش، احميني انت وميت. يلا يا رجال وراي، قولوا الله، قولوا يا رب. يفتح عينك انصبتني. انتبهوا على اليمين شباب. يفضح عينكم ما اكثركم. يا أمي يا أمي. يفضح عينكم ما أكتركم، وحياة عرض أختي راجع لكم. يلا عسكر، يلا يلا عسكر. حب الله صخر، حب الله، مشان الله. لك واطي، عامل لي حالك زلمة يا ندل. هرب الجبان. يلا يا شباب، يلا يا شباب من هون. جميل، تعال معي، انتوا خليكم هون. هيا رجال، الله يحفظكم يا رجال. الحمد لله، الحمد لله يا رب. يلا الحمد لله، يلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله يحييك، الله يحيي الرجال. العافية يا شباب. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. هات كده يجي سياح. فكوا فكوا. الله العظيم، استغفر الله العظيم. الحمد لله على السلامة. يلا قوم قوم هرب يلا. استغفر الله العظيم. شو قدامنا؟ شو قدامنا؟ يلا. الحمد لله على السلامة. يلا. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.